المقلوع راك عارف شحال عندي ما قعدتش تحت حيط ولا؟ بصح مانيش قاعد باطل، راني قاعد ندخل في الدراهم. باغي تدخل الدراهم وانت قابض الحيط ولا قابض المطرح وتكونيكتي، تبعني تشوف. تعرف خوك يماني ما يدمركش، انا نعطيك كاينه ورزق على ربي. تبع مليح، غير ب l'application هذه تدخل الدراهم وانت راقد وتكونيكتي. ça y est نبداو المقلوع، كسر وذنيك مليح. ادخل Play Store وكتب l'application هذه، معروفة كاع الناس تهضر عليها، TUMI. هاي l'application قدامك، دير capture d'écran. المهم تيليشارجيها في ساعة ولا 10 سوايع ولا 7 ايام، ما عندي ما نديرك، مش راح نفليكسيلك انت وال connexion تاعك. تخرج لنا الواجهة هذه اللي هنا، خاص تكون حافظ ال mot de passe تاع Gmail تاعك، تاع جوجل اللي تدخل به. المهم دير له متابعه، OK، ايه الله يربح، راني قابل. وتكون حافظ ال mot de passe تاع Gmail تاعك، خير Gmail اللي عندك، لا بغاو 10 خير واحد. المهم لا ça y est، الواجهة تاعنا الاولى هذه هي. الفوق في خانه البحث الفوق خاص تكتب الكود هذا اللي حنعطيه لك انا، الكود تاعي IND 066 3 10. دير capture d'écran باه ما تنساش، انا غير نوري لك باه ما تنساش، دير capture d'écran. المهم الواجهة الزوجة تاعنا هاي لكم. الحاجة الاولى عطت لنا 1 دولار. وشوف تشوف وين كاين تفويض، ونوريك بصبعي هذه، هذيك ماشي يدي، غير نوريك باه تفهم. تفويض كليكي عليها، وخاص يكون عندك compte من الثلاثة هذوك فات ال 1000 متابع، اكثر من 1000 متابع، والفيديو التالي ما فاتش عليه 14 يوم. دير نسخ الرابط او درت تم النسخ بنجاح. نسخ الرابط، نخليو كاع l'application هذيك ونروحوا Google Chrome، نفتحوا صفحة جديده، والفوق في خانه البحث نجيبوا الرابط هذاك اللي هذاك، نديروا له copier، لصقوا بالدفال تبع راسك. المهم تخرج لك الواجهة هذه، كليكي على الاولى هذيك وين كليكيت، وين حطيت صبعي اللي هنا. أنا باش نربطوا بين ال compte تاعنا اللي فتحناه دروك وسوا التيك توك تاعنا ولا اللي عندنا فيه اكثر من متابع وناشطين عليه، ندير له متابعه متابعه متابعه. يقعد غير شوية ويقول لك تمت الموافقه، الله يربح. لهنا تسناو شوية، تم الربط بنجاح، الله يربح. هاي سهلة، هذا ما كان. تشوف وين كاينه دعوه مسوق بالعموله تحت في الوسط، تحت في الوسط، وكاين الراجل هذاك والزايد، اكليكي ثم يعطوك ال chiffre. هاي عندك الكود هذاك اللي عطيتوك في الاول، هذا الكود تاعي اللي عطيتوك انا. من بعد تصيبو ثم الكود هذاك، انت انسخو وبعثوا للناس ولا دير عليه فيديو ولا دير كيما درت انا، كيما دير capture d'écran تدخل به. دير تسمى خاص واحد يدخل مع واحد، واحد يدخل مع واحد. هذا تطبيق راهو تاع شراء وبيع، و l'application هذه معروفه، راهم يديروها في دعاية كبيره، راح تولي بالك كيما امازون و AliExpress، سهلة وتدخل منها الدراهم. تسمى كل ما يدخل واحد يعطوك 1 دولار ولا 2 دولار، ما على باليش. المهم l'équipe، انا كي سيتها راني فتحتها، راني بارطاجيتها معكم. اي حاجة واحدة اخرى نزيد نشرحها لكم. اللي ما فهمش حاجة ادخلوا ال compte تاع التيك توك في الليل، راني نديروا les lives. ال compte تاعي تاع التيك توك هذا هو يماني تيك توك، كتبوا يماني يخرج لكم ال compte تاعي، نديروا live نشرح لكم. كل يوم نطلعوا واحد ونفتحوا له compte وكامل تفهموا غوالي، وكامل نترفوا، وكامل نخرجوا من القلقه. ما تبخلوش على بعضكم، ذا يعلم ذا وذا يوري ذا، وبارطاجيو الفيديو هذا. واللي ما يفهمش حاجة سوا يجي ال live وانا نشرحها لكم كل يوم في ال live، سوا طرحوا لي الاسئلة في les commentaires ونجاوب على les commentaires تاعكم في فيديوهات واحدة اخرين. وتهلاو في روحكم واعطونا دعوه الخير، وتحية الغوالي، السلام.